ماشيين، شايلين ضحكتنا وفرشين بالرضا سكتنا، نمسح دمعات الدنيا ومهما الأيام بكتنا. والصبر ده زول سوداني بتوهج كل ما يعاني. السلام عليكم. أحمد، كيف الحال؟ ان شاء الله طيبين، الحمد لله والله تمام والله. بسأل من استاذ صلاح والي وين بتلاقي؟ في مركز الشباب هنا. يا احمد يا اخي انا جادي معك. ابو ذر، انا قلت لك الاستاذ ده في المركز موجود، لو ما مصدقني امشي المركز شوفه تاكد منه. انا من جاي مركز الشباب. ابو ذر في مركز الشباب؟ الله الله. كيف يا شباب استاذ صلاح ده جه هنا؟ استاذ صلاح ده في الغرفة الفنية بغادي. الغرفة الفنية دي وين؟ الغرفة الفنية تعرفها كيف؟ انت لكن ما قاعد تجي المركز عشان تعرف الغرفة الفنية بوين. يا الناس اللي تعالوا ادوها الغرفة الفنية عليك. استاذ صلاح، اهلا وسهلا ابن ابا ذر. انت بترسم بالله؟ الرسم هواية جميلة. ما شاء الله والله يا استاذ، حاجة جميلة جدا ما شاء الله. تسلم تسلم. لما سالت منك قالوا لي انت في المركز، فما صدقت الحاجة دي. انت قايل المركز ده للضمن والكوتشينه بس؟ مركز الشباب ده للمسرح والرسم والغناء والندوات والدورات التدريبية ولكل المواهب والفنون الاخرى. من هنا بناشدكم انتم كشباب تعمروا المركز. مكان الشباب ما القهاوي، مكان الشباب مركز الشباب. ان شاء الله هنيجي يوم نعمل مبادرة لنظافه مركز شباب الحداد بالتعاون مع ادارة المركز. نجي هسه ليوم ثاني. يا اخويا لاقب. ايوه والله قالوا في مبادرة بتاعت نظافة للمركز. يا زول والله فين العظيم الكلام ده؟ هسي دي هسي دي هسي يا زول قدام نجيب حاجاتنا اره قدام. كيف يا؟ يا النصر يا اخي الناس ديل ما بيجوا ولا اي حاجة يا اخي، انت ما كلمتوني ولا شنو؟ يا اخي ما تخليك شوفوا بيجوا هسي بيجوا بيجوا. يا اخي أصبر. احنا قاعدين لنا ربع ساعة النصر يا اخي يا قاعدين لنا العالم ربع المفروض. ساعة. الناس ظروف، اصبر بيجوا هسي بيجوا ان شاء الله ما نستعجل. مالك بتضحك يا النصر، جنيت ولا شنو؟ يا اخي ديلك الجماعة عندي اليوم جو يا اخي. يا اخي انا ما قلت لك انت بيجوا، ما قلت لك انت بيجوا يا اخي. ها؟ قلت شنو؟ قلت لك انا احضر يا اخي، انا بدي. بالمناسبة دي رايكم شنو نعمل اهداء للاستاذ صلاح والي؟ والله فكرة جميلة جدا. جميل والله. جميل. وها قد أصبح مركز شباب ود الحداد عامر بالشباب، فهؤلاء يلعبون، وهنالك من يرسم، وهنالك من يعزف ومن يغني، وهؤلاء يتسامرون ويعيدون الذكريات الجميلة، وفي الجانب الآخر هنالك من يشاهدون مباراة في كرة القدم. الفجري يا طالع، الفجري يا طالع، الفجري يا طالع، بيزرع في المزارع الريح راعى بلدنا. ببيان ببيان تضم على ناس منسية. قولي بلغات الورد برية. ببيان ببيان رقصة ليلة قمرية. يا الحارسين حمانا حمانا في عزة وأمانة يا ناس دانا دانا. الفنان التشكيلي الأستاذ صلاح والي، أفي لوحاتك سحر أم أن أعيننا أصبحت لفنك عاشقة؟ بالمناسبة الجميلة دي انا عازمكم كافتيريا اليوم عندنا. يا سلام، كلام جميل جدا يا يا الله، الليلة ما تجيبها مقفلة. حكاية وأجمل حكاية نرويها عبر السنين الجاية، ندي الناس الفرح وتكون بداية أمل يشع في عيونا بدون نهاية. نحنا أهل الفرحة جينا نرسم الضحكة على القلوب الحزينة. حكاية وأجمل حكاية نرويها عبر السنين الجاية، ندي الناس الفرح.